تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم على قناه الحوار التونسي في موعد جديد مع اي تك. الف مبروك، اورانج تونيزي تتحصل على الليسونس 4G والاكسبيريونس مع اورانج تونيزي بالنسبه لل 4G باش تنطلق في الاشهر الجايه. اكيد انا باش نرجعوا نحكيو برشا على الاكسبيريونس هذايا. اون فيت نهار الاربعاء اللي فات كان فما كونفيرونس دو بريس تعملت في مقر وزاره تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي وتم فيها فتح العروض الماليه بالنسبه للليسونس 4G في تونس. على كل كنا حاضرين. هذا روبورتاج يلخص شنو كان حاضر نهار الاربعاء اللي فات. تابعوا معنا. تقدم ملحوظ فيما يخص ملف ال 4G في تونس بعد فتح العروض الفنية والاقتصادية والإدارية نهار 1 فيفري. نهار 2 مارس تم فتح العروض المالية في مقر وزارة تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي. رسميا لي زوبيراتور الكل في تونس يتحصلوا على الليسونس بروفيزوار، الرخصة المؤقتة لل 4G في انتظار استكمال بقية الإجراءات. راهو هذايا بداية الرحلة، الانتقال. الرحلة خذينا وجهة رقمية، دخلنا فلوس للدولة تبارك الله 471 مليار دخلناها للدولة، لكن بداية الطريق للطريقة الرقمية، للاقتصاد الرقمي، للانتقال الرقمي في تونس إن شاء الله. أورانج تونيزي قدمت عرض مالي يقدر ب 156 مليار و331 ألف دينار. أورانج هكا تحصلت على ليسونس 4G باش تطلق ال 4G على كامل تراب الجمهورية، واختارت مناطق سيدي بوزيد، قفصة، الكاف وجندوبة اللي باش تتكفل فيهم بوضع الأسس التقنية لل 4G وباش تسمح للزوبيراتور الآخرين أنهم يستعملوا الأسس هذم. نفس الشيء باش يصير للمشغلين الآخرين في بقية المناطق الداخلية والجنوب التونسي، وهذه تعتبر واحدة من أبرز الشروط فيما يخص الليسونس نتاع ال 4G في تونس. On a remis il y a un mois l'offre technique et l'offre financière. Pendant ce mois, il y a une analyse des offres techniques qui a fait que notre offre technique a été retenue. Il y a eu l'ouverture des prix financiers cet après-midi. On est effectivement au-dessus du prix minimum et on a donc été retenu et les lots et les fréquences qu'on avait demandées nous sont effectivement attribués. Donc c'est maintenant, il va falloir effectivement maintenant continuer à travailler. On a déjà travaillé, hein. On a déjà un réseau qui a été adapté. On a des produits les produits qu'on commercialise aujourd'hui sont des produits 4G. Les téléphones ou les flybox ou les clés sont maintenant des clés 4G. Donc elles sont déjà prêtes pour ce nouveau réseau. Le groupe Orange a déjà la 4G dans de nombreux pays. On a déjà plusieurs dizaines de millions de clients 4G, donc on a toute cette expérience qui va nous permettre effectivement d'offrir le meilleur de cette technologie aux Tunisiens. الإجازات متاع ال 4G في وضعها الحالي هي إجازات مؤقتة في انتظار استكمال بقية الإجراءات القانونية في الأسابيع الجاية. اليوم تأكدنا اللي العروض الثلاثة كانوا أعلى من 155 مليار، دونك تم على ضوء ذلك اقرار اللي هما ديزاتريبيوتير بروفيزوار بالنسبه لاجازات الجيل الرابع، ولازم يكملوا الاجراءات الاداريه اللي بقات. هي ابارتيغ من غدوه اللي باش نبعثوا لهم مراسلات ونقولوا لهم راكم اليوم وليتوا اتريبيوتير بروفيزوار. كي توصل لهم المراسله هذيا النوتيفيكاسيون داتريبيوتير بروفيزوار، عندهم الاسبوعين هذوما باش يجيبوا فيه لو شيك دو كوسيون بارابور سي لا غارونتي دو بايمون، معناتها كل واحد والعرض المالي نتاعو باش يجيب لنا شيك يقول هذايا الغارونتي نتاع لوفر نتاعي، وباش يجاوبنا على الكوفرتور ولي زونجاجمون اللي عنده على لي سيكتور دو ديبلويمون بريوريتير في الليلو اللي تم اسنادهم بعد فتح العروض الماليه. هذايا في الجمعتين الجايين. منا الاربع جمعات معناتها اون باراليل، منا الاربع جمعات قدام، يعني قبل نهار 30 مارس نكونوا على اقصى تقدير 30 مارس صححنا لي كونفونسيون دو ليسونس مع لي زوبيراتور الثلاثه. من نهار تصحيح الكونفونسيون مع لي زوبيراتور الثلاثه حسب التقدير فما اسبوع باش يصير امر حكومي
يعمل لابروباسيون دو لاتريبيسيون دو ليسونس بالنسبه للمشغلين هذايا يصير في الاسبوع الاول نتاع شهر ابريل، وبعد ما يخرج الامر الحكومي هذايا في الرائد الرسمي ونعلموا به المشغلين الثلاثه ينجموا يدخلوا معناتها شبكه الجيل الرابعه تنجم تخرج حيز الاستغلال. دونك على اقصى تقدير نتصوروا اللي من الاسبوع الثاني نتاع ابريل ينجموا يسوقوا اذا كان يحترموا الشروط هذيا الكل، وعلى ابعد تقدير يكون في شهر سبتمبر 2016، ما نحن متاكدين اللي هما باش يسوقوا قبل. وحسب الكلام هذايا الكاتجي يمكن ياسر تكون حاضره في تونس وتتلانسى قبل الصيفيه الجايه. ديجا العروض بدات. اورانج تونيزي اعلنت على اطلاق الفلاي بوكس 4G، الفلاي بوكس اللي تعتبر واحده من ابرز المنتجات اللي جات بيهم اورانج تونيزي وقت لانسيت 3G. المره هذه تخرج الفيرسيون 4G. من جهه اخرى اورانج اعلنت على اطلاق اول كلي 4G. الكلي هذا متوفر في لي بوتيك اورانج. اورانج زاده اعلنت على عرض من 4 حتى ل 20 مارس، كل واحد عنده كلي 3G ينجم يهزوا الاقرب بوتيك وياخذ كلي 4G. هذه اولى العروض في انتظار مجموعه كبيره اخرى من العروض اللي تخص الانترنت وتخص خاصه المحتوى على الانترنت. اورانج ناويه تعلن عليها في الايامات الجايه. يلا نعمل وقفه جديده مع اخر اخبار التكنولوجيا في تك نيوز. تونس باش تسجل حضورها في سيبيت دو هانوفر، واللي يعتبر واحد من ابرز المعارض التكنولوجيه في اوروبا. السيبيت السنه ينطلق من 14 حتى ل 18 مارس، وتونس باش تشارك عن طريق سمارت تونيزيا. لاول مره سمارت تونيزيا باش يسجل حضوره في واحد من المعارض التكنولوجيه العالميه. سمارت تونيزيا للتذكير كان غاب على الموبايل وورد كانجرز في برشلونه الجمعه اللي فاتت، وخير انه يقوم بجوله في السيليكون فالي على اساس انه يحضر في روحه لمشاركه أكبر وعندها وزن أهم في الموبايل وورد كانجرز في برشلونة في 2017. موقع فوربس كشف بعض الأخبار، قال إنها مسربة من كواليس ومصادر من شركة أبل. حسب الموقع هذايا فإنه أبل من المنتظر في 2016 باش تلانسي 4 آيفونات جدد، واحد منهم باش يكتشفوه في الأيامات الجاية باش يكون اسمه الآيفون SE، لكن في آخر العام باش نلقاو 3 آيفون 7، الآيفون 7، الآيفون 7 بلس الايفون 7 برو. الايفون 7 برو من المنتظر انه يكون فيه ميزات فنيه كبيره، منها دوبل كاميرا وخدمه على القدرات نتاع الكاميرا، بما انه ابل من عمناو شركه مختصه في لي لونتي. الخبر انفرد به موقع فوربس، في انتظار نشوفوا شنو باش تعطينا التسريبات الاخرى والاخبار الاخرى اللي تخرج من شركه كوبرتينو في الايامات الجايه. شركة HTC بدات تسخن من توا للHTC جديد نتاعها. من المنتظر انه الHTC جديد ماهوش باش يكون اسمه لو HTC One 10، لكن حسب الاخبار وحسب لي هاشتاغ اللي خرجوا على تويتر باش يكون اسمه لو HTC 10. برشا اخبار تحكي على الHTC 10، منها انه باش يكون باكران 5.1 بوس، ان اكران كواد HD باش يخدم بالكوالكوم سناب دراجون 820 بالنسبه للبروسيسور، 4 جيجا دو رام، 3 كاباسيتي دو ستوكاج 16 32 64 جيجا، ان ليكتور دومبرانت ديجيتال باش تكون فيه مصوره قويه ياسر. من المنتظر انه باش تكون الريزوليسيون نتاعها 12 ميجا بيكسل مع التكنولوجيا الترا بيكسل نتاع HTC، مع الاعتماد على دوبل فلاش ليد واوفرتور نتاع 1.9. فما اخبار تحكي زاده وتقول انه باش تكون فما 2 فيرسيون، واحده تخدم على المارشميلو 6.0.1 والثانيه باش تخدم على الويندوز 10. شكرا لكم على حسن المتابعة. ايتك بالنسبة لليوم وفات، نتقابلوا معكم إن شاء الله الجمعة الجاية مع أخبار تكنولوجية جديدة كالعادة متلقاها كان على قناة الحوار التونسي في ايتك. تحية محمد علي سويسي، موعد جديد توا مع دقيقة أورانج في الأمان. حضروا رواحكم للكاتجي بتاع اورانج باش تكون من الاولين اللي باش يتمتعوا بالكاتجي اورانج. بدل البيس نتاعك ببيس 4G في اقرب بوتيك، وهكا تكون حاضر للكاتجي دوب ما تتلانسى في البلاد. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وانترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G، ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو، ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس.
Orange, votre coach numérique.